بقول لك ايه، انت سمعت فلان؟ ايوه يا عم، ده بيعمل تراكات جامده قوي. طب وفلان؟ يا راجل، ده مفيش اغنيه عنده غير وسمعتها. ده عالمي. طب بتسمع بلدوزر؟ لا، بس مين بولدوزر ده؟ تلاقيه واحد طلع يغني زي ما كله طلع يغني دلوقتي، هتلاقيه اي كلام يا عم. اي كلام. طب اسمع. نفسي ثم حالي ثم ما عادش حد تاني واقف بتقولي في نص الساحه مش شايف فيك وناس دفاع محسوبه بتجيب اي كلام يا مفتري. جامد. اللي جاي لسه وانت هنا والله مش شايف عندي الحكايه مش غريبه بل واحده من كتير بحب الحته دي قوي.